أهلا، وصفتنا اللذيذة اليوم قطع الدجاج المقرمشة بطريقة مرة سهلة وسريعة ولذيذة، ضروري تجربونها. بالبداية راح نقطع الدجاج شرايح ونضيف عليه لبن، بعدها راح نضيف عليه البهارات، راح أكتب لكم إياها تحت، وآخر شي راح نضيف البيض. نقلبهم زين وعلى الثلاجة من ساعة إلى ساعتين. والوصفة اليوم راح استخدم الكل في واحد من ملك غسل الأواني. بالصينية الأولى راح نحط الدجاج بعد ما غلفناه بالكورن فليكس ونتأكد إنه غطيناه زين. بالصينية الثانية راح نضيف البطاطس وراح نشغلها على حرارة 180 11 دقيقة. بعد ما تخلص المدة راح نفتح ونبدل بين أماكن الأرفف ونرجع نقليها مرة ثانية على حرارة 185 لمدة 11 دقيقة. عند التقديم قدموها مع صوصكم المفضل وخلصنا. الوصفة مرة سهلة وسريعة ولذيذة، ضروري تجربونها، وبالعافية عليكم يا رب.